Steal my heart now, boy. I know you're something that I'll enjoy. Finalement. A little bit closer now. Let's do some things where the السلام عليكم خوتنا المغاربه، معكم زكي الدين من الجزائر. درت فيديو هذا spécial سفيان كيريميني. نتحداك من الجزائر خويا سفيان، وهاليك ال pièce اخويا نوريها لك. ها ال pièce اخويا، ها ال T-Max، هاي 530، ها l'XP، هاليك خويا، هاي سفيان كيريميني خويا، فيها ال phare BKR، l'avant XP، l'arrière 530. هاي l'avant XP، l'arrière 530، فيها Brembo préparation، Brembo avant، Termignoni arrière. هاي لك Brembo arrière، fourche تاع DX، فيها ترسانة chauffante. هاي لك منا، هاي الكرسانة، كرسانة chauffante، فيها السلسلة à la chaîne. هاي l'amortisseur à gaz تحتاني، هاي l'amortisseur تحتاني، les feux في ال LED. هاي هاي ال pièce فيها ال GPS، guide ceinture. وتحدى اي T-Max في المغرب خويا سفيان، نتحداك كاش جديد ابعث لي خويا. السلام عليكم، تحياتي للمغاربه وصحة عيدكم. سفيان كيليميني، هذا message ليك خويا، راك باغي الجاه، مرحبا بك عندنا في الجزائر. ها هو زادنا خويا تالي 2020، فيه ربعه تاع les modes. راك باغي نكرسولك مرحبا بك، راك باغي T-Max راك كاين T-Max خويا، ها هو تاني DX تاني 2018، كيما راك باغيها مرحبا بك. اخويا كاين. والكريميني رانا معاك، سفيان كريميني من الجزائر رانا معاك. ها T-Max، ها T-Max، رانا هنا مع بركتين. contre كريميني. لا مع كريميني هذا. ها T-Max، ها حقيقة المرة قال لك راه معاك منا كريميني، معاك من الجزائر راه.